سخن مولع الغطا. هذا كلها معلمة كده هتبقى حلو. مش راضي ياكل الأولاد ده، ما عمي ما بتاكلوش كده، لازم ربع سلقة تمن سلقة حطه في الحليب وتشربه. جرب حلو. فطار حلو اهو، مش طيبة قوي. شوفيها ربنا حلو، مكلتها كلها مش احسن من اللحمة. اللحمة عاوزة تطيبها، طيبها لك شوية. طب حط كمان ده حلو، بصل حلو. شوف دي طريقة طريق نعم، الحتة دي كلها طريق. والجمل ده أقوم أسويها لك في الشوربة في حلة صغيرة يا معلم. دي حتة دي طريق يا أختي، لا ما تطيبها ما تطيبي، هتنهار ساعة ما أحطها على طول. هي كده حلوة يعني، مش دي تستطعمي، لكن لما طيبها بقى تقولي مالهاش طعم. الشطة العودية شطة ده كله شطة. قطع لك ديات كل ده مش مظبوط. فرق كلهم تاكل لك اربع بيضات عشان ده كده ما تكلسه عار، عشان تاكل اللي في قلبه الاصفر والابيض. ايش ايش عظيم ما تضحك عليك. عمل لك رز دي طلعت يلا عارفه لو تنو بقى هيحدق كل دلوقتي بعمل قوي برضو كل تعالي كم ديان كل ده طيب طيب ها كنت عامل لك كوبايات حلوة قلت هتبرى ضمنها، كنت عامل لك كوبايات حلوة قلت هتبرى ضمنها. عامل لك دلوقتي
تمام. سخن لك الاكل بتاعك، سخن لك الاكل بتاعك. يا مالكم كده كل حته معاك البيت خلاص، حته خلاص نمها حته عندك امسكي بس خلاص. قطعتها لك دلوقتي أغسلها. أقول لك عاد، أنا قلت لك عمر المطعم دعم الأكل. نجيب فطير أحد أصوص بابون. كم فطير باللحم؟ هميش حد. مرتمي هو الحال ما بياكل شطة كل غاز. امسح ايدي ايران. الحمد لله الحمد لله الحمد لله كانت سخنة بقى بقضي فينا. خلص قال بقى خلاص هذه الأرض وكله عشان باكل معاك هذا باخد البركة منك عشان باخد البركة مني.